شام، دزيت لك قلب، شوفيه. الله، القلب كلش حلو، حتى اني راح ادزلك. عموما اني دزيت لك، روحي شوفيه. okay شام، اشوفه. الله، الملصق شقد حلو مثلك يا شام. القلب هذا كلش حلو مثلك يا شام. الله، كلش حلو ملصق مثلك حبيبتي، شكرا إلك. عفوا يا شام، شو رأيك نروح ننزل الأسيل؟ اي والله، شنو رأيك ننزل الأسيل؟ زين، يلا تعالي نروح لها. زين، يلا تعالي نروح لها الأسيل، ننزل لها نشوف شني ما شني. اي والله، يلا تعالي، واللي ينزل أول هو اللي يفوز. موافقة. عزة، هاي منو؟ عزة، هاي شنو؟ هاي من هي؟ هاي شنو؟ اي والله بيست رقية، هاي منو؟ زين، هاي ايش جابها لبيتنا؟ والله ما ادري. هاي عزة، اي والله عزة، هاي من هي؟ زين، ايش جابها لبيتنا؟ شام، تعرفيها؟ لا رقية، ما اعرفها. لا بشرفك. بنات، شكو مصدومات؟ شوية هسه خل بس افهمكن، شوية بس خل افهمكن. اي والله فهمينا. زين، ها، اي والله فهمينا، هاي مين وش جابها ببيتنا؟ شوفن بنات، هاي ضيفة جديدة اسمها مريم. هاي مريم هي ضيفة جديدة عندنا، وراح تصير اختكم الجديدة الين ما يبنون بيتها. مو بيتها، مسويه ايجار وهم راح يبنون. زين، هسه افهمكم. المهم، انا راح افهمكم بالسالفة. اولا، هاي مريم، هاي البنية اللي شعرها احمر، هي ضيفتنا الجديدة اسمها مريم. هاي مريم راح تصير اختكم الجديدة، وراح تبقى ويانا لفترات الين ما يبنون بيتها، ماشي؟ بس من هسه اقول لكم، بدون لا عركة وبدون ما تتعاركن وبدون ما تزعجنها، لان هي خطية اختكم هاي. اي والله، انا هي نفسها مريم، تذكرين من انا طلبت لك طلب وقلت لك تضيفيني بالسلسلة مالتك مال بنات الاربعة؟ فانتي فعلا ضفتيني، فشكرا لك. اها، ذكرتك. اها، ذكرتك، انتي هي نفسها اميرة مريم. ذكرتك، مو كنت ناسية، هسه يلا تذكرت. شكرا لاني ذكرتيني. توني صدق هذا الحكي؟ صدق هي طلبت من رقية هذا الشي؟ اي يا شام، صدق هذا الحكي. المهم، اهلا وسهلا بيك، يلا تفضلي اراويك الغرف واراويك البيت بالكامل.